الو الو، انا اسرائيلي، مين معي؟ ليكو لا اسرائيلي، انا والشلة تبعي العدالة تعني حب البطاطا والكولا، انا وورد وهاني وايام بنطلع شي 7، ومع حمزة بنصير 14. عم نهددك يا بتعطينا جولان هلا هلا، يا اما بدنا نستعمل القوة. شو هو القوة؟ لك ليش عم تضحك؟ لك ليش عم تضحك؟ لتكون فكرني عم بضحك معك. لك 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 لك، والله وسواها التوت، بس على ليلة مشان ما يقول ما حذرناه. يي مرة كنت قاعد بالبيت مبسوط وفاتح انترنت، عم دردش مع رفقاتي والملل معوفني حياتي، مو ناقص الا يجي الوالد يسلمني بحكياته ويزيدها ويطرقني من كعب الدسك محاضرة طويلة عريضة. هلا صرت قد الشنتير تتصرف مثل الولاد ولساته عقلك صغير ولسه ما تلعب بالالعاب، ما تفقش لي بالانترنت بدل ما تقرا لك شي كتاب. اللي بعمرك صار عندن عيلة وبيت وسيارة بيكابو. انا كنت بسابع نومي عم بحلم حلم غريب كتير، عمشان ارفع راس الابي بدي سوي عمل خطير، بدي روح انا ورفقاتي مشان نحرر الجولان. حكم البركة بالشباب كل واحد قد الفدان، وزعنا بيناتنا المهام وقائد الجيش طبعا حسام وردو علي استلموا الرادار، ما رح تخفى علينا الاسرار. وهاني مهندس القنابل مع الفجل بيعمل عمايل، وكمان ايهم ومعتز وباشا ما بتهمنا حتى الميركافا، وجاي معنا حمزة الخطير رح نفعسهم مثل الصراصير. جمعنا كل شلة المساطيل جايينك يا اسرائيل، والصبح اجا اليوم الموعود قدام البناية اجتمعوا الجنود، ساوينا تفقد ضربنا تحية كله جاهز للعملية، والشوفير جاب السوزوكي نفسه ابو وائل ساسوكي، وحمزة كالعادة من قدام. طلقنا ونزلنا الفرام حطينا اغاني وطنية طالعين عملية فدائية. يا صهيوني يا اقرع معنا هاني وحمزة الاقدع، يا بتستسلم يا منخلع بالليل يا عيني بالليل. وابو وائل على غير العادة ماشي على 160، حكم المازوت صاير رخيص وما في غالي غير البنزين. اول نص ساعة عالطريق اكلنا شي 5 مخالفات، حطينا 500 بخشش للشرطة، هي غير تبويس سديات. وبس وصلنا عالساحة ما لقينا ولا اي مخلوق، اتارينا نحنا الرجال والاسرائيلية هن الخروق. وكأنه اجا يوم القيامة والدنيا صارت تمطر عالم والارض صارت تنبع جنود، صار في مليون بني ادم. يا صهيوني يا من تنادي نحن لك في المرصاد. والآن ننتقل معكم إلى الزميل حسام لننقل لكم أهم أحداث المعركة. شكرا زميلي حسام، وهلا بدينا. صفر الحكم وبدينا القتال، بدنا نربح ما في مجال. يا شباب تعالوا اسمعوا الأخبار، هلا إجاني خبر عاجل قال العدو طحش علينا، شو ما يحكوا يا باطل. أهم الفحل نزع معركة أو قلبه وسحب الزنار، قام سرد بنطلونه من نص الساحة وقعد يبكي مثل الصغار. نطلك حمزة الخطير عامل لي حاله جرانديزر، يركض يقفز يضرب ويطير ويطلق من عيونه الليزر. صار له من نص ساعة مو آكل، ما حدا من شره سلمان، أكل الأخضر واليابس والحمد لله ما جوعان. ما في بقلبه جنس الرحمة سواهن شاورما ولحمة. يا حب الليزر يا حب الليزر، أبو وائل ساسوكي وحمزة جرندايزر، وأحلى تحية لبنادر. وكلنا قاعدين عم نتقاتل وباشا يحلق في العلالة، ريد بول بيعطيك جوانح شو هيدا يا هم ملالة. وجبنا البشارة وقعدنا نتفرج كيف معتز قاعد يتدحرج، يفعسهم واحد ورا واحد من غضبه ما في ولا مخرج. هو فخر صناعة الحسكاوية هو من عندهم متخرج، فيكم تعتبروا هذا تسلاية لانه لسه ما نزل سلاحنا الاساسي، كنا مخبينه لوقت الحاجة مخلينه سرع على الكراسي. صار له من اول ما وصلنا عم يحشي بطنه بالاكل، خلص كل شي جايبينه معنا وفيهم 10 كيلو فجل. نزلنا كلنا جوا الخنادق لانه اجا وقت سلاحنا الخارق، حطينا الاقنعة الغازية. شو هو قنبلة نووية؟ لا هو اكبر من هيك بكتير. يلا تخبوا يا شطاطير. بس طلعنا نشوف اللي صار، تفاجأنا بكمية الدمار، ما حدا نجي من الانفجار، يا ما تختنا خيام انتحار. هيك نحنا حررنا جولان ورجعنا ونحنا منتصرين. ترقبونا في الحلقة الجاية، رايحين نحرر فلسطين. طلعنا كلنا عالسوزوكي وابو وائل راجع سكران، ودانا على دير الزور بدل ما يودينا عالشام. 8 شبيحة عالسوزوكي وواحد منهم اكل فجل، كلهم ماتوا عالطريق وما حدا منهم وصل. 8 شبيحة عالسوزوكي وواحد منهم اكل فجل، كلهم ماتوا عالطريق. ابني حسام، شو نايم؟ شو نايم ما نايم؟ لا لا كنت عم بسمعك. طب شو فهمت من ليلته؟ انه الواحد ما لازم يكتر فجل؟ افول ضاحية FM.